خليني جنبك، خليني في حضن قلبك، خليني خليني جنبك، خليني في حضن قلبك، خليني وسيبني أحلم، سيبني وسيبني أحلم، سيبني وسيبني أحلم، سيبني وسيبني أحلم. مصدق ان اليوم ده جه والله. شوف ابوك عريس كده ومفرح باولاده. عمره عدى يا دكتور علي ودينا جوزنا ابوك. انا اكيد بحلم. اكيد. عقبالك يا دوك. لا يا حبيبي انا هبقى اتجوز ان شاء الله لما ابوك يبقى يخوينا. والله العظيم ده اللي ناقص. والله. بتنموا بتقولوا ايه بقى؟ استنى بس كده. ابوك ممكن يخلف. طبيت يا ابني، ناديه هي اللي هتخلف. الله. ممكن بقى نفكنا من التفاهه دي ونركز؟ احنا عندنا اجتماع النهارده بالليل عشان الشغل كله هيبدا من بكره. تمام؟ جبت اللي قلت لك عليه؟ طبعا. ايه؟ هتعرف زي ما اتفقنا بالليل. ها؟ تمام. انا مجهزه كام فكره كده بس محتاجين نيل. هي ارو فين؟ مش عارفه. ليه ارو؟ انا وهو كنا بنتكلم كل فين وفين. اليوم اللي انت جيت لنا فيه الصبح وبالليل كان قراية الفاتحة، لقيته فجأة بيكلمني ولقيت نفسي بقوله ان ماما هتتجوز. هو انت يا حبيبتي كنت متخيلة ان ماما ممكن ترجع له؟ بابا متجوز. حتى لو مش متجوز يا حبيبتي متخيلة ان نادية ممكن ترجع له؟ لا. هو انت واخواتك تقدروا تعيشوا معاه؟ حبيبتي دي المدة اللي انتوا عشتوها من غيره أكتر بكتير من المدة اللي عاشها معاكم. طب أقولك على حاجة، نيلي أختك ما تعرفوش، ما توعاش عليه، يعني ببساطة كده يعتبر غريب عنكم. واللي احنا قاعدين معاه ده إيه يا خالي؟ مش غريب؟ على الأقل ده أبونا. أبوكوا سابكوا ومشي وما فرقش معاه أي حاجة. بس برضه هيفضل أبويا. أنا كده فهمت. فهمت ايه بقى؟ انت عايزه تلوي دراعنا دي؟ هي اللي لوت دراعنا واخواتي. فانت تبوظي لها الفرح وتعكنين عليها. انا اصلا اول لما شفته اخدته بعيد علشان مش عايزه ماما تشوفه، عشان مش عايزه اضايقها، مع ان هو ده اللي انا كنت عايزه اعمله بس ما قدرتش. خلاص يا حبيبتي ما تزعليش نفسك، اخواتك عرفوا. بابا كده كده كان راجع، مجاش مخصوص يعني. انا مش محتاج تقولي، انا عارفه كويس، ما بيعملش حاجه لاي حد. انا مش عايزه اسيب ماما. حبيبتي انا فاهم كويس انت عايزه ايه، بس كنت اصبري شويه، على الاقل كنت تعرفي هترتاحوا معاه ولا مش هترتاحوا؟ خير انا كده كده مش مرتاحه. ولا مرتاحه انا ماما اتجوزت، ولا مرتاحه انا بابا رجع. عايزه اخد اخواتي وماما ونرجع البيت. انت برضه ما كنتيش مرتاحه يا اروى، تخيلي. في ايه؟ مفيش حاجة يا حبيبتي. يلا كده نفرفش وندخل الفرح. يلا.